ايه ده؟ انا اول مره اعرف ان ليبيا فيها بحر، فيها مطاعم وفيها اكل وفيها شرب. ايه اللي انتوا بتعملوه ده يا جدعان؟ حاجه روعه. احنا كنا مفكرينكم عايشين في صحراء وخيام. الحقيقه كل اللي بيهاجم احمد بدوي على الفيديوهات بتاعته من اخواتنا الليبيين غلطانين. الموضوع باختصار ان احنا كمصريين عندنا خلفيه بسبب الحروب اللي كنتوا فيها على المدى البعيد، ان انتوا حالتكم الاجتماعيه والماديه والبنى التحتيه مش موجوده. الغريبة في الأمر إن طلع مننا شاب مصري جميل كلنا بنحبه، أو كل اللي متابعه بيحبه وعارف إنه إنسان صادق حتى في مشاعره، ولما بيقول حاجة هو ما بيجاملش، هو بيحاول يبرز الجانب الكويس من البلد اللي هو بيروحها. واللي يعرفه يعرف كويس جدا إن هو راح بلاد غريبة زي مينمار والبلاد دي كلها، والبلاد اللي كان فيها الناس واخدة عنها فيدباك وحشة جدا، إن البلاد دي فيها حروب عرقية ومشاكل كتير ما كانش حد يعرفها. ولكن الراجل ده نزل ليبيا وبين لنا احنا كمصريين صورة كتيرة ما كناش احنا نفسنا نعرفها. الموضوع باختصار ان هو راح بين الجانب الكويس اللي احنا كمصريين غفل عنا في الفترة الاخرانية. اكبر نسبة للعمالة من المصريين في ليبيا كانت قبل الحرب. اللي حصل باختصار ان مع الحروب المتتالية احنا اكتر ناس اتأثروا. العمالة دي رجعت، العمالة دي كان ليبيا بلدهم التاني. للأسف الشديد ان ده حصل ان المصريين لما رجعوا بالذكريات السيئة نتيجة اللي شافوه. ما ننساش اخواتنا المسيحيين اللي اتقتلوا في ارضهم، ما ننساش داعش اللي كانت موجودة في ارضهم، ما ننساش دارنا ربنا يرحم موتانا وموتاكم فيها، ما ننساش كل الحروب اللي كانت موجودة. احنا عندنا خلفية ما كناش لاقيين حد يغيرها. اعلامكم فيه مشكلة، انتم نفسكم عندكم مشكلة، مش قادرين تبرزوا الجانب الكويس من بلدكم. هاجمتوا الراجل ليه؟ مش عارف. والراجل قال كل حاجة بكل أدب واحترام. ليبيا بلد جميلة ولكن للأسف عندنا خلفية. أنا ليا صديق شخصي لسه مسافر ليبيا بيقول لي تعالى نشتغل هناك. قلت له يا ابني خد بالك من نفسك. نصيحتي ليه قلت له ما تروحش. أول حاجة قلتها له ما تروحش. ليبيا بلد مش أمان. لما راح أحمد بدوي ظهر لنا الجانب الكويس فيها، إن ليبيا بقت أرض أمن وأمان تاني. كان كل اللي شاغل بالنا ان انت يا ابني هتروح يا اما هتتخطف يا اما هتتقتل يا اما محدش هيعرف عنك حاجه. ده اللي كان عندنا. لما راح احمد بدوي اظهر الجانب الكويس عندكم. ليبيا اختنا، اخت بلادي. الشعب الليبي في تواصل معانا. اسالوا العالمين واعرفوا سلوهم واعرفوا حدودنا معاكم. احنا عندنا عائلات منكم وانتم عندكم عائلات مننا. نص مرسى مطروح ما كانش كلها خليط ما بين البلدين. فأتمنى ما تبينوش الجانب السيء في تعليقاتكم على الراجل، لأن الراجل ما غلطش. الراجل بيبين كل حاجة حلوة عندكم، وانتوا عندكم كل حاجة جميلة، ونتمنى ان يبقى عندكم الأحلى، ونتمنى ان انتوا تبقوا زينا وأحسن. تحية طيبة من المصريين لكل الشعب الليبي الشقيق المحترم والأرض الطيبة، ولأحمد بدوي بالخصوص. سلام عليكم.